السلام عليكم بنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنىكم يا ربي كاملين تكونوا على خير وبخير. ومرحبا بكم عندي اليوم فيديو جديد. اليوم ان شاء الله نحضر معكم هاد الباكيتيه ديال البنات بالبيشاميل والكفته. المهم نخليكم مع طريقه التحضير والمكونات البنات. بالنسبه للمكونات كما كيبان لكم في الفيديو بساطين ومقادير بسيطه، وحتى الطريقه البنات بسيطه بزاف. كنتمنى تجربوا هذه الوصفه وتعجبكم ان شاء الله، تحضروها لوليداتكم وتفرحوا بها وليداتكم، لان سهله واقتصاديه في نفس الوقت وما كتوجد دغيا البنات، يعني ما كديركمش الوقت بزاف. اول حاجه البنات كنجيب الماء، كنعمل فيه شويه الماء اللي غنسلق فيه سباكيتي، كنعمل شويه الملحه وشويه زيت العود، وكنعمل هاد الورق الغرا البنات اللي كيعطيه واحد الرائحه غزاله في الاكل. المهم البنات هنايا غنخليه حتى يغلي لي الماء، عاد نعمل هاد سباكيتي هادي. تاني حاجه البنات غنجيب المقله اللي غنعمل فيها الحشوه ديال سباكيتي، يعني الكفته ديالنا. اول حاجه كما كتعرفوا دائما كنعمل زيت العود، يعني غنعمل هنايا مغرفه حمراء ديال زيت العود. وهنا عندي واحد البصله محكوكه بهذه الطريقه هذه، تكون كبيره، حكيتها البنات على الرقيق. غنزيد واحد جوج ريوس ديال الثومات محكوكين حتى هما. غنعملهم البنات على النار يتقلاو. غنزيد هنايا البنات مغرفه كبيره ديال المعدنوس، هنا البنات 3 الورق ديال الغار حتى هما، ورق سيدنا موسى. هنا البنات عندي جوج ديال المطيشات محكوكين على رقيق حتى هما. وغنزيد البنات الكفته. بالنسبه للكفته عندي هنايا 300 غرام ديال الكفته، اي كفته البنات الا كانت عندكم ديال الدجاج ولا عندكم ديال البيبي اولا ديال اللحم ماشي مشكل، اي كفته. المهم غير ولا كان عندكم حتى ستيك ديال الدجاج ماشي مشكل، حتى هي كتجي فيها مزيونه سباكيتي. صافي البنات غنحاول نشحر كلشي مع بعضياتو حتى يدخل فيهم الطياب مزيان. وغنبدا ننزل التوابل. بالنسبه للتوابل البنات كما كتعرفوا دائما كنعمل هاد التوابل هادو ديال الكفته. هنايا التوابل ديال الكفته كتكون فيها كلشي مجموع ومطحون. هنايا عندي فلفل حمراء مغرفه صغيره. غنعمل البنات على النار مهيله، غنعمل ليه بزار. هنايا الملح البنات على حسب المقادير اللي عندكم كميه. والنار مهيله البنات باش كلشي يطيب مع بعضو، ما تحرق لكمش دغيا. حاولوا تنقصوا من النار وانتم كتقليو هاد المقادير هادو. صافي البنات نحاول ندخل هاد المكونات كلشي مع بعضياتها ونبقى نحرك مستمره بالتحريك حتى يتقلى لي هادشي. هنا البنات انا كنقلي وفي نفس الوقت كنشوف الماء ديالي واش غلا. هنا البنات بدا كيغلي معايا الماء، غنزل السباكيتي ديالي. ما كتشوفوا كاين فقاعه ديال الماء يعني بدا كيغلي. غنزل سباكيتي. بالنسبه للسباكيتي البنات عندي هنايا 500 غرام ديال سباكيتي، يعني نص كيلو ديال سباكيتي. الا بغيتو نتوما اختيار ديالكم، بغيتو تضعفوا الكميه اولا تنقصوا ماشي مشكل، كيبقى اختيار ديالكم على حسب افراد العائله. وصافي صافي هنا البنات كنحرك بشويش باش ما تلصقليش والنار تكون مهيله. كما كتلاحظوا هنايا البنات البصله بدات كتلق الماء ديالها وحتى مطيشه، يعني ما تخافوش تلصق لكم ولا تحرق لكم، غير بداو تحركوا صافي بهذه الطريقه وتبقاو مستمرين بالتحريك باش حتى الكفته ديالكم تقلى وتفسخ في بهذه الطريقه هذه. كما كتشوفوا هنا دخل فيها الطياب. هنا البنات غنغطيها شويش غير شي حاجه وصافي باش تشرب لي ديك الماء ديال المطيشه والبصله حتى تشحت لي ونرجع معكم.
وهنايا البنات بعد ما دازت واحد 3 ديال الدقائق حتى ل4 ديال الدقائق خليتها غير حتى تشرب هاد الكفتة مزيان باش نزيد عليها الطوماطة ديال البنات. هادي البنات سوليس اللي معروفة كنعملو بها بيتزا، وانتوما الا ما كانتش متوفره عندكم يمكن لكم طحنوا مطيشه مزيان اولا تحضروها في المنزل. دابا ان شاء الله نخصص شي وقت ونحضر معكم هاد السوليس هادي منزليه كتجي رائعه البنات، وكتجي اقتصاديه وكتجي بكميه كبيره ان شاء الله يا ربي. المهم كما شفتوا هذا هو القوام ديال الحشوه ديال السباكيتي، كتجي رائعه وكتجي لذيذه بزاف. كنتمنى تعجبكم ان شاء الله وتجربوها. صافي البنات هذا هو القوام ديالها. صافي نخلي غير ديك سوليس تغلي لي مزيان مع المقادير اللي عندي. غنغطيها شويشه البنات، غير شويشه البنات ونرجع معكم نوريكم القوام ديالها. هنايا البنات نوريكم سباكيتي ديالي بدا كيغلي يعني كيطيب. هنايا غنخليها حتى طيب وهذه البنات ونرجع معكم ان شاء الله. هنايا البنات كان فات لي الفيديو ما سحبليش يسحب لي كنصور. المهم هنايا عندي بيشاميل البنات، كلشي كيعرف يعمل بيشاميل، وعندي في فيديوهات ديالي كنحضر فيهم البيشاميل. الا بغيتو تعرفوا الطريقه رجعوا للفيديوهات ديالي قدامين. هاي سباكيتي واجده كما كتشوفوا، ها هي يعني طيبه. وصافي البنات نرجع نحضر معكم في الطبق ديال اللي غندخلو الفران. هنا البنات سباكيتي كثرتها من الماء، وإلا بقى كيبان لكم هاد الورق اللي عملناه تزولوه وصافي، يعني ماشي مشكل يبقى لكم. صافي كما كتشوفوا هنا عندي جبن موزاريلا، وعندي ديك الحشوه اللي حضرت معكم، والبيشاميل اللي قلت لكم اللي انا سبق اللي عملتها في الفيديوهات السابقه. الا كانت كتعجبكم هاد البيشاميل هادي رجعوا للفيديوهات قدامين وغتجبروها ان شاء الله يا ربي. المهم البنات اول حاجه كنجيب كنقص عفوا من سباكيتي في هذا المول ديالها، وكنعمل مع الحشوه كنخليه يدخل في هذه الحشوه مزيان. بهذه الطريقه البنات كنحاول تشرب هاد الحشوه مزيان، وانا كنزيد البنات زيت سباكيتي اللي باقي زيتو زدت عليه الحشوه. هي البنات ديال الكفته. صافي دابا نخلط كلشي مزيان باش يتشرب ليه كلشي مع بعضياتو. ديك سباكيتي تشرب لي الكفته وهذا المطيشه اللي عملت معكم وكلشي البنات. بهذه الطريقه نخلطوها مزيان كما كتلاحظوا يعني سخونه. وانا واخا يبان لكم الورق ديال الغير ماشي مشكل باقي نحيدو، غير كنحاول نخليه يزيد يتنسم في هاد المكونات ديالي وصافي. انا كيعجبني بزاف البنات وكيبقى اختياري، يعني اللي ما كيعجبوش ما يعملوش ماشي مشكل، اولا يزيد في هاد المقادير هادو البنات يزيد الفلفل اولا الشامبينيون، كيبقى على الاختيار ديالكم. المهم البنات هنايا خلطت كلشي مع بعضو. دابا البنات كما شفتوا غنجيب المول باش نحضر فيه هاد سباكيتي هادي. هذا هو المول البنات يعني متوسط، يعني ماشي ديك الكبير، يكون متوسط. انايا البنات البيشاميل اللي بانت لكم هيدا راه فيها ديك الجبن الموزاريلا. كنعملوها البنات ملي كنسالي وكنطفي على البيشاميل كنحاول نزيد فيها ديك الجبن الموزاريلا باش ملي كيطيب كيسيح في وسط الفرن كيعطينا واحد النتيجه مزيونه بزاف ومذاق مزيان. اول حاجه البنات غنزل نص الكميه ديال سباكيتي في المول، نحاولوا نفرغوها مزيان ونفرقوها في المول ديالنا اللي غيدخل الفرن. وهنا الفرن البنات عندي شاعل على 180 درجه، شاعله من الفوق ومن التحت من القبل يعني باش توجدنا دغيا. حتى البنات غير نحاولوا نطيبوا غير ديك البيشاميل من الفوق وصافي. صافي كنوزعوا كلشي نعملو سباكيتي ديالنا في المول ونوزعوها. هنايا البنات عندي هاد الجبن موزاريلا غزاله البنات. كنت سبق لي وريت لكم الماركه اللي كنعمل ديال الجبن، وانتم كيبقى الاختيار ديالكم يعني عملوا اي جبن كيعجبكم. صافي كنزيد الكميه اللي باقي فوق المول ديالي، كنغطي هاد الجبن كامل باش يسيح. هو البنات كما قلت لكم الا بان لكم بقاو تزولوه.
كنخليه ينسم لي وصافي المقادير ديالي. صافي هنايا البنات غنفرغو كامل ونرجع معكم. ها هو البنات السباكيتي اللي كان باقي ليا البنات كما كتشوفوا يعني عامر بالكفته وكلشي البنات معكم. دابا البنات بقى لي غير نفرغ هاد البيشاميل فوق منا، نحركو البنات باش يذوب لنا ديك الجبن. صافي غنفرغ هاد البيشاميل كامل فوق منا ونغطيهم في البيشاميل مزيان. البنات انا عملت البيشاميل تقيل شويش باش كيعطينا واحد القشره من الفوق ديال الجبن والبيشاميل المقرمشه اللي كتجي رائعه وكتجي لذيذه بزاف. الا بغيتو ديك القرمشه من الفوق اللي كتجي فيها البيشاميل كيكون شاحد شويش، حاولوا تعملوا البيشاميل يكون ثقيل ماشي خفيف. صافي كما شفتوا يعني غطيت المول ديالي كامل بهذا البيشاميل. دابا غنزيد له الجبن اللي باقي لي البنات. نحاول نفرق كلشي فوق المول ديالي. وصافي البنات ها هو واجي دابا ندخلو غير الفرن. ملي وجد البنات نرجع معكم نوريكم الشكل النهائي ديالو القوام ديالو البنات. وها هو البنات بعد ما طاب كما كتشوفوا كما قلت لكم كيجي واحد القشره من الفوق رائعه ولذيذه بزاف ومقرمشه. المهم هذه هي النتيجه ديالو البنات. باقي نقطع معكم ان شاء الله ونوريكم من الداخل كيفاش كيجي غزال غزال. كنتمنى تجربوه ويعجبكم ان شاء الله. صافي البنات دابا كما كتشوفوا يعني يلا خرجته من الفرن يعني باقي سخون. نقطع معكم واحد الطريفه البنات نوريكم كيفاش كيجي. نهزو البنات ونوريكم الجبن كيفاش كيكون ملي كيسيح. شوفوا البنات الجبن كيف كيجبد. هذه الطبقه الثانيه اللي عملتها من الداخل ملي كتسيح كتعطينا النتيجه هذه. خيوط ديال الجبن اللي كيجيو رائعين كيجيو لذاذين البنات. وكتعجب هاد الوصفه ديال البنات كتعجب بزاف العيال الصغار. المهم البنات اللي عاد يزوروا القناه ديالي ما ينساش يتابونا عندي ويضغط على زر الجرس باش يوصلوا كل جديد ديالي. والناس اللي عندي في القناه دائما كنشكرهم بزاف على الدعم ديالهم والوقفه ديالهم معايا في القناه ديالي. شكرا لكم بزاف والسلام عليكم البنات. فيديو جاي ان شاء الله.